Salut tout le monde. Alors aujourd'hui inchallah غادي نهضروا على الشابتر ديال لي زالكان. واش كنقول لي زالكان يعني لي زيتروكاربور ساتوري كيكونوا سوا لينيير سوا سيكليك. لينيير تكون الفورمول بغيت ديالهم هي CnH2n+2 والسيكليك كتكون CnH2n بحال الفورمول بغيت ديال لي زالسين. الوغ هاد لي زالكان هادو تيكونوا تري ابوندون في لا ناتور وتيكونوا على شكل سوا بترول او الغاز ناتوريل. Ensuite, qui sont insolubles dans l'eau et dans les solvants organiques polaires. Et tout le monde apolaire. Alors, apolaire, mais ils sont solubles dans le polaire. Ils sont solubles dans les solvants qui sont apolaires. Alors, le point de fusion et d'ébullition, le point de fusion ou l'ébullition des alcanes linéaires, qu'est-ce qu'on peut les ramifier? هادو les propriétés chimiques ديالهم. غنمشيو للبارتي de synthèse ديال les alcanes et la réactivité ديالهم. وغنبداو بالسانتيز. الوغ السانتيز ديال لي زالكان كاين عندنا الاولى هي الهيدروجيناسيون كاتاليتيك. الهيدروجيناسيون كاتاليتيك سوا ديال لي زالسين او لا لي زالسين اون بريزونس ديال H2 بلاتين بالاديوم او النيكل كنحصلوا على لي زالكان. حاجه اللي خاصها تعرف هنا بان هاد الاديسيون ديال H2 ولا هاد الهيدروجيناسيون كتكون اون 6، يعني هادوك الاديسيون ديال جوج ديال لي زيدروجين في لوكا ديال لي زالسين كيكونوا في نفس البلان. في لوكا ديال لي زالسين تيكون عندنا 4 ديال لي زاش ولا جوج ديال لي مول ديال H2 كيتزادوا عندنا في الموليكول ديالنا وتيكونوا يعني هاد لي زاش الاولين اللي تزادوا كيكونوا في نفس البلان، لي زاش الثانيين اللي تزادوا حتى هما تيكونوا في نفس البلان، يعني 6 اديسيون. Alors, la réaction الثانية ديال البريباراسيون ديال لي زالكان هي الهيدروليز دو رياكتيف دو غرينياغ. رياكتيف دو غرينياغ كنا في الاول كيكون عندنا واحد الالوجينيغ دالكيل كنزيدو عليه لي ام جي اثر كنفورميو الار ام جي اكس اورغانوماليزيان اللي هو الرياكتيف دو غرينياغ. هاد ليطاب هادي ولا في هاد البرودوي الفورماسيون فاش كيتفورم عندنا هاد البرودوي اون فوا كيكون عندنا غير شويه ديال لو ديريكسيون كنرجعوا لي زالكان. هادي غادي تسمعوها في التي بي فاش غادي ديروا التي بي ديال لي زورغانوماليزيان غادي يقولوا لكم فاش تكونوا كتخدموا ايفيتيو الماء يكون عندكم في الميليو، حيت اون فوا كيتفورم عندك هاد الرياكتيف دو غرينياغ وكيكون لو كنرجعوا للكان ديالنا. رياكسيون الثالثه اللي هي رياكسيون ديال وورتز او لا ديبليكاسيون دو وورتز. هاد الرياكسيون هادي كيكون عندنا جوج ديال لي ار اكس اللي هي الوجين الكيل مع سوا ان ا او بيان زد ان باردون، هنا راه زد ان ماشي زد سي زد ان. كنفورميو الا كان عندنا هاد لي ار اكس الاولين كيكونوا ايدونتيك، يعني كيكون عندي هاد ار اكس دو ار اكس هنايا كنفورميو دي زالكان لي سيميتريك. فلوكا فاش كنكون بغينا ولا كنبغيو نفورميو دي زالكان اللي كيكونوا ماشي سيميتريك، هادوك لي ار اكس كنختاروهم ولا كناخذوهم ديفيرون. هنايا عندي 3 ديال لي ار 1 اكس و 3 ديال ار 2 اكس كنفورميو ار 1 ار 1 ار 2 ار 2 ار 1 ار 1، يعني كيولي عندنا واحد الميلونج. الديفيكولتي اللي كتكون هنايا اننا هاد السيباراسيون ديال هاد لي كومبوزي هادي كتكون ديفيسيل. هذا هو لانكونفينيون ديال هاد الرياكسيون هادي. كتجي من وراه الرياكسيون ديال وورتز غرينياغ. هاد الرياكسيون هادي ما كيكونش عندنا داك البروبليم اللي كان عندنا في الرياكسيون ديال وورتز الاولى. قلنا كيكون عندنا كنفورميو لي زالكان سيميتريك واللي ماشي سيميتريك حتى هما، ولكن المشكل هو سيباراسيون ديال هذوك لي كومبوزيت تكون ديفيسيل. الوغ بحال ما درنا والو في لوكا هادي ولا الرياكسيون ديال وورتز غرينياغ لا كنفورميو الا بغينا لي زالسين ولا لي زالكان باردون سيميتريك كنفورميهم سيميتريك وما تيكونوش عندنا جوج ولا ثلاثه، تيكون عندنا برودوي واحد. بغينا اللي ديسيميتريك تنفورميو ديسيميتريك وما تيكونش عندنا الميلونج. حاجه هنايا كيكون عندنا كناخذوا هذاك الالوجينيغ دالكيل الاول ديالنا كنزيدوه ولا كنرياجيوه مع الام جي اكس كنفورميو ار 1 ام جي اكس. هنايا كنشوفوا بان راه تانفيرسا ولا تانفيرسات عندنا البولاريتي ديال لي كومبون. كان عندنا هنايا دلتا بلس ولا عندي دلتا موان. من وراها كنرياجيو هذا مع لالوجينيغ دالكيل ديالنا الاخر اللي عندي اللي بغيت نفورمي معاه ولا البارتي الثانيه ديال الكان ديالي اللي بغيت نفورمي. دونك كنحصل على الكان ديالي بلس ام جي اكس. وكما قلنا لافونتاج هنايا اننا كنفورميو الاركان اللي بغينا سيميتريك ولا ديسيميتريك وما تيكونش عندنا الميلونج.
الوغ الرياكسيون الاخرى هي الرياكسيون دو كليمنسان. كليمنسان كدينا الريدكسيون ديال فونكسيون سيتون ولا الفونكسيون كربونيل، سواء تكون سيتون ولا الديهيد. الرياكتيف اللي كنستعملو فيه هو زين اش جي اون بريزونس ديال اش سي ال، يعني كنتحولو من واحد الفونكسيون اللي عندي هنا سي او وكنعوضو ولا هاد دوبليزون هادي دوبليزون او كتعوض اش 2 ريدكسيون ديال سي او اون سي اش 2. الوغ دابا غنمشيو للبارتي رياكتيفيتي ديال لي زالكان. كنعرفو بان لي زالكان سوسون دي هيدروكاربور لي ابولير، يعني فاش كنقول ابولير ما عندهم لا سيت نيكليوفيل ولا سيت الكتروفيل. داكشي علاش كتكون الرياكتيفيتي ديالهم كتكون قليله. الوغ لي رياكسيون اللي غادي ولا الرياكسيون اللي غادي نشوفو واللي كيداروا على لي زالكان كاينه هي سبستيتيسيون راديكالير، بوسك قلنا بانه ماشي نيكليوفيل ماشي الكتروفيل يعني غيكون راديكالير، ولوكسيداسيون. غنبداو بالسبستيتيسيون راديكالير. اش كنديرو كان سبستيتيسيون يعني سبستيتيسيون ديال واحد الاش باغ ان اكس، واحد الالوجين كيكون عندنا اون بريزونس ديال اكس 2 اش نو كنتحولو من ار اش ل ار اكس، يعني كنبدلو واحد الليزون، ديك الليزون ار اش كنبدلوها بواحد الليزون ار اكس وكنفورميو اش اكس. الميكانيزم كيكون عندنا فيه 3 ديال لي زيتاب. ليطاب الاولى اللي هي لينيسياسيون في فوتوشيميك. في هاد ليطاب هادي كيتفورما عندي هاد لو اكس بوين هنايا، في هاد لوكا هادي عندي هو سي ال بوين، هو اللي غادي يرياجي عندي من بعد في ليطاب ديال البروباغاسيون. الوغ في ليطاب الاولى كتكون عندنا رياكسيون وحده اللي هي كليفاج ديال هاد ليزون ولا ديال هاد الموليكول سي ال 2 سي ال 2 وكنفورميو سي ال بوين 2 سي ال بوين. من بعد في ليطاب ديال البروباغاسيون هاد سي ال بوين كيرياجيني مع الاركان اللي عندي في الاول، بويسك قلنا سو سون دي رياكسيون ولا راديكالير سبستيتيسيون راديكالير، يعني ديبلاسمون ديال لي زيليكترون ما تيكونش فيه جوج هنايا ديال الفليش، يعني هاد الفليش ما تيكونش فيها جوج، ما تكونش مرسومه من هاد لي دو كوتي ديالها، كتكون غير في واحد الجهه وحده، حيت ديبلاسمون ديال ان سول الكترون. من بعد هنايا هاد لو ار اش، لو ار غادي يشد واحد البوين، لو اش غيشد بوين، وهاد لو سي ال بوين غادي يترياجا مع الاش بوين. حاجه هي ان هاد الاش بوين هذا ما تيبقاش عندنا في الميليو، حيت كيكون موان ستابل دي سو فورم اي سو ترانسفورم ان اش سي ال ولا اش اكس، كيكون انستابل ما كنلقاوش يعني ما يمكنش يكون عندكم كاع في الميكانيزم ديالكم. من بعد فاش كيتفورم عندنا هاد الاكس بوين كيريجي يعاود مع هذاك سي ال 2 ولا الاكس 2 اللي كاين عندي مازال في الميليو. توجور راكنا هنايا واحد ترانسفير ديال الكترون واحد، يعني فلاش كتكون مرسومه غير من جهه وحده، وكنفورميو الار سي ال ولا الار اكس ديالنا، وتيبقى عندي توجور هذاك الاكس بوين، وهنا في هذا لوكا عندي سي ال. ليطاب الاخرى اللي هي ليطاب ديال تيرمينيزون، وفي هاد ليطاب هادي كتكون عندنا الرياكسيون ولا هادوك لي راديكالير كيرياجيو مع بعضياتهم. كاع لي راديكالير اللي تفورماو عندي في الميليو ديالي كنلقاو لي اكس بوين مع لي اكس بوين. هنا في لوكا عندي سي ال بوين مع سي ال بوين كنفورمي سي ال 2، من بعد الار بوين مع الار بوين كنفورمي ار 2، وفي الاخر كيكون عندي ار بوين مع سي ال بوين كنفورمي ار سي ال. هادو هما لي راديكو اللي تفورماو عندي في الميليو ديالي. غندويو دابا على الريجيو سيليكتيفيتي في هاد لوكا ديال سبستيتيسيون راديكالير ولا المونو الوجيناسيون. غناخدو باغ اكزومبل هاد الموليكول هادي، الموليكول عندي فيها سي اش 3 سي اش سي اش 2 سي اش 3 اي سي اش سي اش 3 سي اش 3. الا درت لها سي ال 2 اي اش نو غادي نحصل على 6 ديال لي برودوي، على 6، حيت عندي غادي تكون عندي هنايا المونو الوجيناسيون سوا في هاد سي اش 3 سوا في هاد لو اش سوا في هاد لو سي اش 2 سوا في هاد لو سي اش 3 اولا في هاد لو اش ولا واحد من هاد الدو، حيت غيكون هادو بحال غنحسب 1 2 3 4 5 6 هما هادو اللي غادي نلقى هنايا. في لوكا فاش تسبستيتي عندي هاد لو سي اش 3 هادي حصلت على هاد البرودوي. في لوكا الثاني تسبستيتي عندي هاد لو اش هذا هنايا باغ سي ال حصلت على هاد البرودوي هذا. من بعد لو اش ديال سي اش 2 كيعطيني هاد البرودوي هنايا، لو اش ديال سي اش 3 اللي شاد في سي اش 2 كيعطيني هاد البرودوي. من بعد
هاد لو اش ديال اللي شادين فيه لي ديميتيل هنايا يعطيني هذا، وفي الاخر واحد من لي اش ديال هاد الجوج ديال لي ميتيل وغيعطيني هاد البرودوي هذا.